السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معنا في قناة نوران جيمنج 77. النهاردة هنلعب لعبة، أكيد يعني هنلعب لعبة اللعبة اللي احنا دايما نلعبها يعني. المهم اللي أنا هذا الثقب فيه الحائط مستمر يومي آخر معه خطوة كل الأمور لقد اشتريت والله يبقى يعني استغفر الله منك. ما هو أفضل نوع لحم يتم وضعه على البيتزا؟ ما رأيك أن أجرب جميع ألوان جميع البيتزا في الفرن مرتين؟ حسن يا جماعة عايزاني أنا فاضيلها أعملها مرتين والفرن عندي بايظ وأنا عايزة أعمله، فالمهم نتصل فيها يلا هنعمل. يا أنتي أنا بس معايا يا جماعة المرة اللي أنا بس معايا بس ببروني يعني لو ماذا سرعوا يلا المهم لا على فكرة دفعت كتير يا جماعة. أو ماي جاد يلا خلينا كمان مرة يا ريتلي عايزة كمان مرة كأني يعني فاضيين لها. أخيرا يلا نكمل. هذه ليست رائعة ولكن اقتربت من المستوى. اللي عرف يقولي في التعليقات يعني بيز عليها كل أنواع اللحوم والأسماك في مذكرة كل شيء يأخذني من المزيد المتوقع مثل هذه البيتزا. في حاجة اسمها سمك مع البيتزا يا الله يقرفه يا رب قرفني وأنا عايزة أرجع الوقت يا جماعة. أول حد بيعمل البيتزا مع السمك يا جماعة طعمها حلو يعني يا بيقولك الإيه مزاج كأنه يعني عنده مزاج مزاج الدخل برا عقلك يعني. المهم أنا بس قاعدة أشتغل عشان أخد فلوس يقولي تبدو جيدة إلى حد ما غريبة يعني. جيد المهم حياتي حالة من الفوق الآن وليس لدي المال لإطعام نفسي. هل يمكن مساعدتي؟ حرام حرام يا جماعة لازم إيه حتى بقى حتى لو كنا حتى تزامنوا مع دراستهم. أنا قاعدة أقول يا جماعة إيه عايزة نفسي معملتش كده يا جماعة. أو ماي جاد اللحمة كتير يا جماعة. لازم تحسوا لازم تحسوا لازم تحسوا لازم. ماذا خليناه كله مهم اللحمة. واو استغفر الله الله أكبر يعني دي عايزة ما شاء الله قصدي. شكرا لك إنه يمديك لبيتزا كلاسيكية سأطلب بيتزا بيبروني مثلا حسنا يعني هو عايز بيتزا بيبروني يعني فيها صلصة وفيها جبنة. يا جماعة نسيت أقول لكم أنا كنت عاملة فيديو قبل ده عن بيتزا بس حرام ومعرفتش أصمم عنه وأعمل لكم حاجات يعني علشان أكيد يعني فهمتوا. عملتله يا جماعة تخيلوا
الزفير. واو حلو قوي. الفرن بتاعي خربان يا جماعة. يلا متنسوش تحطوا لايك واشتراك بالقناة علشان يوصلكم كل فيديوهاتي، وكمان تفعيل الجرس يا جماعة علشان توصلكم كل حاجة يا جماعة.